كثف نادي الوداد البيضاوي مفاوضاته مع نجمه وهدافه السابق أيوب الكعبي، الذي أنهى مؤخرا تجربته بالدوري القطري، في محاولة لإقناعه بالعودة للفريق. وأعلن نادي السد القطري قبل أيام عن مغادرة مهاجمه المغربي أيوب الكعبي بعد انتهاء عقده مع الفريق في نهاية الموسم المنقضي. وعلم كوور أن مفاوضات الوداد مع الكعبي تكللت بالنجاح، إذ لا يمانع اللاعب في ذلك، ويرى أن عودته للعب بالفريق البيضاوي ستقربه أكثر من المنتخب المغربي، ومن استعادة مكانته داخل تشكيل الأسود والمشاركة في لكن بعدما فقده بوصو لوليد الكراكي. وأكدت مصادر خاصة أن الوداد والكعبي متفقان حول العودة، والاختلاف يهم مدة العقد. وفي حال عاد الكعبي للوداد، فلن يمانع النادي تسريح هدافه بالموسم المنصرم سامبو جونيور، والذي بدوره تلقى العديد من العروض الخارجية وتحديدا من السعودية وقطر. كما نقلت ذات المصادر أن إلياس شت الظهير الأيسر الجزائري سيصل الدار البيضاء يوم الخميس المقبل لتوقيع عقده رسميا بعدما وقع إلكترونيا، وسيتابع مباراة ديربي كأس العرش أمام الرجاء الأسبوع المقبل من المدرجات. ويمثل التوقيع مع شتى تمهيدا لتسريح يحيى عطية الله المطلوب من فرق عديدة بكل من قطر والسعودية وحتى فرنسا.